السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم بوصفة جديدة. وصفة اليوم سهلة وبسيطة، مضمونة ومجربة لتقوية المناعة تدريجيا، وأيضا تساعد على التخلص من الزكام والسعال قدر المستطاع. بالذات ممتازة للأطفال، ممتازة للي يعانون من مشاكل بالجهاز التنفسي مثل الربو، مثل الزكام والسعال المستمر. أيضا هنا عندنا مواد سهلة وبسيطة متوفرة عند جميع البيوت. أبسط شيء هنا موجود زنجبيل، قطع زنجبيل طازج، زعتر بري، وأيضا ليمون. الزعتر البري إذا ما كان عندكم عشبة تازة، ممكن أنه تجيبون زعتر عادي أوريجانو أو thyme، موجود بالمحلات، بخانة التوابل، يكون ناشف، ممكن تستخدموه بدون أي مشكلة. لكن أنا هنا عندي التازة فأفضل أستخدمه، وأيضا جماليا يكون شكله أحلى وأرقى. فأول شي هنا دا أستخدم هي شرائح ليمون. شرائح ليمون دا أسطرها هنا بعلبة زجاجية، أسطر الزعتر، بعدين أخلي فوقها الزنجبيل وأيضا شرائح ليمون. ماكو أي مشكلة أيا كان تستخدمون. أول أهم شي تخلون كل المكونات بعلبة زجاجية، بعدين تضيفون عليها عسل تازة. العسل التازة راح يتخلط ويا المواد هاي مثل ما تشوفون. راح أغلق الزجاجة وأخليها لمدة 6 إلى 8 ساعات. خلال هاي الفترة العسل راح يسحب كل الفوائد والزيوت العطرية الموجودة بالمواد، يسحبها، ويشكل شراب ممتاز يحتوي على كل الفوائد الموجودة بالمواد هذني. وبعدين راح تصفون الشراب بعد 6 إلى 8 ساعات وتخزنوه بالثلاجة وتستخدموه بطريقة سهلة وبسيطة، إلها تأثيرات فوائد عديدة للتخلص من الالتهابات، وبالذات التهابات الرئة، تتخلص من السعال، ممتازة للأطفال ما راح يحسون بطعم الزنجبيل، وأيضا طعم المواد الثانية. ممكن تسوون وصفة حسب الأشياء اللي موجودة عندكم، بدل الزنجبيل ممكن مثلا تخلون بصل أو ثوم. أنا مسويتها من قبل بخلطة مسبقة من قبل سنتين، إذا تشوفون راح أخلي الرابط للفيديو بالأسفل صندوق الوصف. سويتها بخلطة من البصل والثوم والليمون والزنجبيل، وبعدين خليت فوقها العسل مدة 8 ساعات، صار الشراب جاهز. صفيته، خليته بالثلاجة. طريقة الاستخدام جدا سهلة وبسيطة. تحتاجون ملعقة واحدة 5 مل، معادلة ب5 مل، 3 مرات باليوم خلال فترة المرض. إذا الطفل أو إذا أنتم تعانون من السعال والزكام، تستخدمون ملعقة واحدة 3 مرات باليوم بعد الأكل. تساعد هذا الشيء يتخلص من السعال، يتخلص من الزكام إن شاء الله تدريجيا، وأيضا يساعد على تقوية المناعة، يعطي الجسم المعادن والفيتامينات الأساسية. هاي الخلطة دائما موجودة عندي وأستخدمها بطريقة مستمرة، بالذات خلال فصل الشتاء، لأنه عندنا هنا الشتاء في فنلندا جدا قوي وبارد، ومرات درجة الحرارة توصل إلى ناقص 30، فلازم دائما نحاول إنه نقوي المناعة، ونحاول إنه نعطي الأطفال بالذات الوسائل والفيتامينات والمعادن الأساسية حتى تساعد إنه تقوي المناعة وتحارب الزكام والسعال وإلى آخره من فيروسات تصير بالذات بالشتاء. ممكن أيضا تستخدمون هنا بهارات إذا عندكم مثلا فلفل أسود، إذا ما كنتوا تستخدموها للأطفال تستخدموها فقط للكبار، ممكن تستخدمون فلفل أسود بهاي الخلطة، حبيبات من الفلفل الأسود قبل لا تضيفون العسل. ممكن أيضا تستخدمون كركم تازة، هنا عندنا يبيعون كركم تازة بالمحلات السوبر ماركت، أو تستخدمون الكركم ال powder أو الزنجبيل ال powder إذا ما كان عندكم زنجبيل تازة. أتمنى تجربون هاي الوصفة. إذا عجبكم الفيديو لا تنسون تسوون اشتراك و like حتى نستمر وتدعمونا نسوي المزيد إن شاء الله. مع السلامة.